أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية، برحب بكم في فقرة جديدة من برنامج روشته النهاردة مع بلسم شراب. بلسم شراب في منه للأطفال وفي منه للكبار. الأطفال طبعا بيكون مرسوم عليه طفلين. الشراب بلسم هو مكمل غذائي لتحسين وظائف الجهاز التنفسي، بيعالج الكحة السعال سواء كان حاف جاف أو حاد. النهاردة في رحلتنا مع طبعا بلسم مكمل غذائي اللي بيستخدم لتحسين وظائف الجهاز التنفسي وعلاج السعال بمختلف انواعه. طبعا في رحلتنا النهارده في برنامج روشته على قناه شمس العالم الذهبيه هنتكلم عن بلسم. هو دواء مكون من مجموعه من المواد والاعشاب الطبيعيه اللي بتحسن بايجابيه من اداء الجهاز التنفسي او وظائف الجهاز التنفسي. كمان هو دواء بيتميز بمذاقه الجذاب والمميز والمستحب لدى الاطفال والكبار. كمان بيكون له ميزه انه خالي من السكر ولا يسبب تسوس اسنان عند الاطفال، لكن في منه شراب اطفال وكبار، وكمان بيكون امن لدى مرضى السكر. لو جينا نتكلم عن تركيبه اعزائي مشاهدي قناه شمس العالم الذهبيه، تركيبه شراب بلسم الطبيعية بيتكون طبعا من أوراق الجوافة بمعدل 41 مللي جرام، وخلاصة أوراق الزعتر كمان، وخلاصة أزهار التليو، وطبعا مكونات من العسل بمعدل 400 مللي جرام، وكمان زيت الشمر. خماسية في واحد مع بلسم شراب للأطفال والكبار، لكن مهم جدا الأطفال بيكون مرسوم عليه طفلين، الكبار بلسم كبار اللي معانا الآن. تابعونا بعد الفاصل هنعرف دواء استخدام بلسم ومنع الاستخدام والآثار الجانبية، لكن بنقول لك آمن 100%. رجعنا لكم أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية في كل مكان. لو جينا نتكلم عن دواء استخدام بلسم للأطفال والكبار، بس في منه نوعين، في بلسم للأطفال وفي بلسم للكبار اللي معانا الآن. بيستخدم كمهدئ للسعال والكحة الجافة، كمان بيستخدم كمكمل غذائي لتحسين وظائف الجهاز التنفسي، ومش بس كده هو مذيب للبلغم. لو جيت اتكلم عن خواص هذا الدواء او خواص شراب بلسم سواء كان الكبار او الصغار، طبعا مكوناته الطبيعيه الامنه والفعاله، الخالي من السكر، اللي بيحافظ على طبعا اسنان الطفل ويمنع تسوسه. بيتكون من مجموعه من المواد الطبيعيه اللي بيكون لها تاثير امن ومباشر على الجهاز التنفسي. كمان بيحسن من وظائف الجهاز المناعي، لانه بيحتوي زي ما قلنا لحضراتكم في مكوناته على خلاصه اوراق الزعتر، واحنا عارفين الزعتر اللي ما بيعرفش هو ماده مسكنه ومهدئه للسعال، كمان بتساعد على اذابه البلغم. كمان الزعتر ماده مضاده للميكروبات وبتخفف من الاحتقان. كمان المكون الطبيعي الثاني اوراق الجوافه، واحنا عارفين اوراق الجوافه الماده بتاعته بتكون مضاده للسعال وقاتله للبكتيريا كمان والميكروبات، وبتذيب طبعا البلغم وبتساعد القضاء على السعال. طب حد يقول لي ايه هي خلاصه ازهار اوراق التليو؟ التليو طبعا هي ماده مهدئه للسعال والكحه معه، وزيت الشمر ماده مضاده للبلغم ومذيبه للبلغم. لكن عسل النحل الماده الخماسيه اللي موجوده اللي بتضيف طعم مميز لهذا الدواء وبتحسن من وظائف الجهاز التنفسي والصحة العامة وبتجدد النشاط. تابعونا بعد الفاصل هنعرف الجرعة المثلى وطريقة الاستخدام. رجعنا لكم أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية مع بلسم شراب للكبار والأطفال، لكن ميز سعره 14 جنيه وربع. في عندنا بلسم للأطفال ب 13 جنيه مرسوم عليه طفلين، بلسم للكبار ب 14 جنيه وربع. الجرعة الاعتيادية للأطفال فوق 4 سنوات طبعا بيتم استخدامه فوق 4 سنوات، بيتم تناول جرعة بمعدل 5 مللي جرام ملعقة صغيرة مرتين في اليوم. الجرعة الاعتيادية للأطفال أكبر من 12 عام بيتم تناول جرعة من 10 إلى 15 مللي جرام مرتين في اليوم. لكن قاعدتنا الأساسية استشير الطبيب أو الصيدلي قبل استخدام أي دواء، هو اللي بيحدد الجرعة وطريقة الاستخدام. تابعونا بعد الفاصل. رجعنا لكم أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية مع بلسم شراب، في منه الأطفال وفي منه الكبار. طبعا الجرعة بيحددها الطبيب أو الصيدلي، وممكن زيادتها طبعا على حسب الحالة الصحية، لكن مهم جدا التزم بالجرعة اللي بيحددها الطبيب ومدة العلاج حتى نصل لأفضل النتائج. في ناس كتيرة بتبطل العلاج تقول لك اتحسنت، لا، كمل الجرعة حتى لو اتحسنت عشان تقضي على الميكروب أو البكتيريا اللي بتسبب هذا السعال أو ضيق في التنفس. حد يقول لي في موانع استخدام؟ نقول لك اي دواء اعزائي مشاهدي قناه شمس العالم الذهبيه بيكون ليه موانع استخدام. من موانع استخدام شراب بلسم
طبعا يحذر استخدامه الأطفال اللي بتقل أعمارهم عن 4 سنوات، وفي منه أطفال وفي منه كبار. ما ينفعش استخدامه للأطفال أقل من 4 سنوات، 4 سنوات فما فوق، ومخصص دواء بلسم تاني مكتوب عليه للأطفال. النهارده بلسم للكبار، في منه الكبار. كمان الناس اللي عندها التهابات في الجهاز البولي، او الناس اللي بتعاني من مشاكل في الجهاز الهضمي، ويفضل عدم استخدامهم هذا الدواء. كمان يحذر استخدام بلسم للناس اللي عندهم مشاكل في الغدة الدرقية. وطبعا عارفين العقار بيحتوي، او هذا الدواء بيحتوي على السيروتول، مما يسبب الاسهال في حالة تناول الجرعات العالية. يحذر استخدامه ايضا اثناء فترة الحمل والرضاعة. طبعا اثار جانبيه لدواء بلسم، هو نادرا ما يحضر اثار جانبيه، لكن ممكن طبعا يحدث مثلا اسهال بسيط، لكن هو امن جدا لانه مكوناته طبيعيه. نادرا ما يحدث اثار جانبيه الا اسهال بسيط، ولذلك هو عقار امن للاطفال اكبر من 4 سنوات. طريقه استخدام دواء بلسم اعزائي مشاهدي قناه شمس العالم الذهبيه، طبعا الطفل من 4 سنوات فما فوق، زي ما قلنا لحضراتكم معلقه صغيره من مرتين 3، الكبار ممكن معلقه كبيره. طبعا احنا عندنا شكلين، بلسم كبار وبلسم اطفال. طبعا النهارده كنا في رحله مع بلسم مكونات طبيعيه، لكم منا كل التحيه في برنامج روشتة الحياه افضل ليكم وليا. لكن حد عنده سؤال، طبعا لو حد عايز يسال ايه هو سعر الدواء، يقول لك سعر الدواء 14 جنيه وربع مصري، والاطفال بيكون ب 13 جنيه. لكن حد يسال يقول هل هذا الدواء آمن للحوامل والمرضعات؟ ممكن استخدامه من قبل الحوامل او المرضعات، ولكن تحت اشراف طبي. احنا عارفين ان هذا الدواء ممكن للسيدات المرضعات يفرز عن طريق لبن الام، ولكن احنا قلنا طبعا يمنع استخدامه للمرضعات والحوامل، الا يمكن للحوامل بعد استشارة الطبيب. ليه؟ لان هذا الدواء بيفرز عن طريق لبن الام بالنسبه للمرضعات، واحنا قلنا انه يجب عدم استخدامه للاطفال اقل من 4 سنين، هو استخدامه من 4 سنين فما فوق. لكن مشكله يعني الناس الحوامل ممكن يكون له اي اضرار جانبيه، لانه ممكن المرضعات بيفرز في حليب الام، وفي الحوامل ممكن يصل للجنين. من هذا المنطلق يفضل عدم استخدامه للمرضعات وللحوامل كمان. لكن النهارده حد يسال يقول هل الدواء بيسبب نعاس؟ هذا الدواء لا يسبب نعاس، هو امن جدا لو بسوق عربيه مفيش اي مشكله. لكن يفضل ايضا تناول الجرعات بما متاح، يعني بيحددها الطبيب، لان الجرعات الزائده ربما يكون لها اثار جانبيه. النهارده كنا في رحله اعزائي مشاهدي قناه شمس العالم الذهبيه مع بلسم بالنوع. يا جماعه في منه يعني نوعين، بلسم للكبار وبلسم للاطفال. الاطفال مرسوم عليه عيلين عشان ما حدش يغلط وياخد بلسم الكبار. زي ما قلنا لحضراتكم مميزاته ان هو خالي من السكر، بيمنع تسوس الاسنان، امن وفعال ورخيص كمان، ومكونات طبيعيه 100%. تابعونا على قناه شمس العالم الذهبيه. كنا برنامج روشتة الحياه افضل لكم ليا، ونقول يا رب انزع الامراض والغمه، امين يا رب العالمين. تابعونا اعزائي مشاهدي قناه شمس العالم الذهبيه، لكم منا كل التحيه.